في 4 أكتوبر 2023 فيفا عملت حاجة عمرها ما حصلت بالشكل ده قبل كده. فتحت باب الترشيح لتنظيم كأس العالم 2030 وكأس العالم 2034 في نفس الوقت، وبعدها بشهور قليلة النتيجة كانت شبه محسومة. كأس العالم 2030 هيروح لملف مشترك بين أسبانيا والبرتغال والمغرب، وكأس العالم 2034 للسعودية. في الطبيعي بيكون في معركة شرسة بين الدول على مين يستضيف كأس العالم، لكن الغريب إن الكلام ده ما حصلش خالص المرة دي، وده في حد ذاته يخلينا نطرح أكتر من سؤال. إزاي أكبر بطولة رياضية في العالم، البطولة اللي زمان الدول كانت بتتخانق عليها، فجأة بقت هي اللي محتاجة تدور على مين يستضيفها؟ وازاي حدث بيتفرج عليه مليارات البشر وبيحمل معاه هبة سياسية وسياحة وطبعا صورة ضخمة للدولة قدام العالم يبقى عبء لدرجة ان معظم الدول تحاول تتجنبه في فترة فيها سوق كرة القدم بقى اقوى واقوى من اي وقت فات، ورغم كده مفيش حد عايز ينظم اكبر حدث فيها. في 2018 مثلا 4 دول قدموا، وفي 2022 كانوا 5، لكن في 2026 الرقم ده نزل لدولتين بس، ودلوقتي في 2030 و2034 هي دولة واحدة أو ملف واحد هو اللي مقدم. وهنا بقى نيجي للسؤال الحقيقي، هو الناس بطلت تحب كأس العالم، ولا المشكلة إن كأس العالم نفسه بقى أكبر من قدرة معظم الدول؟ كل ده وأكتر هنعرفه في حلقة النهاردة بعد الفاصل. أنا محمد طارق وأهلا بيكم في مدونات. علشان نفهم اللي حصل لازم نبدأ من الفكرة اللي دايما كأس العالم بيحاول يبيع بيها نفسه. استضافة كأس العالم يعني ملايين العيون متعلقة بالملاعب، بالشوارع، بالمدن، بالثقافة، بالفنادق، وبكل تفصيلة في البلد. وطبعا يعني فلوس، أو على الأقل ده اللي الناس بتفتكره. كأس العالم من ناحية المشاهدة هو حدث ضخم. في 2022 مثلا متوسط مشاهدة المباراة الواحدة كان حوالي 175 مليون مشاهد، أما النهائي لوحده فاتفرج عليه حوالي 1.5 مليار إنسان حوالين العالم. وطالما كل العيون دي على حدث واحد، طبيعي تتوقع إن الحدث ده ماكينة لطباعة الفلوس على مدار الساعة. وده صحيح، كأس العالم فعلا بيجيب مليارات، بس على حسب المليارات دي بتروح لمين. الفلوس دي مش بتروح مباشرة للدولة اللي بتستضيف، النصيب الأكبر بيروح لصاحب البطولة الحقيقي وهو الفيفا. من 2019 ل 2022 في الدورة المالية المرتبطة بكأس العالم في قطر، فيفا أعلنت إنها حققت رقم قياسي في الإيرادات 7.5 مليار دولار. أغلب الرقم ده جاي من حقوق البث والتسويق، ومعاهم جزء من التذاكر والتراخيص والضيافة. بس حتى الفيفا اللي بتمتلك البطولة وبتبيع الحقوق وبتتحكم في المنتج كله عندها مصاريف ضخمة. في جوائز للمنتخبات بمئات الملايين، وفي تسويق وتأمين وتنظيم وحكام وبث وتشغيل ملاعب وكل تفاصيل البطولة. وفي الآخر في 2022 فيفا كانت صرفت أكتر من 6 مليار دولار. يعني بعد كل الضجة دي وبعد بطولة اتفرج عليها أكتر من 5 مليار شخص، الفائض كان حوالي مليار وشوية على مدار 4 سنين. رقم كبير طبعا، بس لما تقسمه على حجم العالم اللي بيتفرج تكتشف ان الموضوع مش ماكينة فلوس مفتوحة زي ما الناس متخيلة. وده بالنسبة لفيفا نفسها. طب تخيل بقى الدولة اللي بتستضيف، الدولة اللي عليها تبني وتوسع وتجهز وتستقبل وتتحمل الضغط الحقيقي على الأرض. لأنك لما بتستضيف كأس العالم انت غالبا بتستعد لاستقبال أكتر من 1 مليون زائر. في حالة قطر مثلا الرقم كان حوالي 1.4 مليون زائر، والأعداد الكبيرة دي محتاجة تلاقي مطارات تستوعبهم، وفنادق يسكنوا فيها، ومواصلات تنقلهم، وطرق وأماكن وترفيه ومطاعم ومولات وخدمات صحية وتأمين واتصالات وكل حاجة. وده معناه إن المطارات ساعات لازم تتوسع أو حتى تتبني من الصفر. كذلك الفنادق لازم عددها يزيد، والطرق لازم تتوسع، والمدن نفسها تتغير. احنا مش بنتكلم عن شوية تجديدات جنب الملعب، احنا بنتكلم عن مشروعات بنية تحتية على مستوى الدولة. ولما الدولة بتكسب حق التنظيم ساعات بتلاقي نفسها مضطرة تبني حاجات كاملة من الصفر عشان شهر واحد من الكورة. والحكاية دي ظهرت بوضوح في البرازيل. لما البرازيل كسبت تنظيم كأس العالم سنة 2014 البلد كلها اتقلبت من الفرحة. وده مفهوم، البرازيل مش أي بلد في الكورة، دي بلد بيتم التعامل معها كأنها القلب الروحي للعبة. 5 بطولات كأس عالم ونجوم وتاريخ وجمهور وثقافة كروية عالمية، وكانت آخر مرة استضافت فيها البطولة سنة 1950. فبالنسبة للناس رجوع كأس العالم للبرازيل كان لحظة تاريخية، والحكومة وعدت إن البطولة دي هتغير البلد، ملاعب جديدة، طرق ومواصلات، وظائف واستثمارات بالمليارات. والفكرة الأساسية كانت إن اللي هيتصرف النهاردة هيرجع بكرة أضعاف. تم الإعلان عن 5 ملاعب جديدة، وكل ملعب كان بيتقدم كرمز لرجوع البرازيل للمسرح العالمي. بس بعد ما كأس العالم خلص والبطولة انتهت الواقع كان صدمة بالنسبة للكل. عندك مثلا ملعب استاديو ناسيونال في العاصمة برازيليا، الملعب ده كلف تقريبا 900 مليون دولار، يعني حوالي 3 أضعاف الميزانية الأصلية،
وبكده بقى واحد من أغلى ملاعب كرة القدم في العالم. بس المشكلة مش بس إن تكلفته عالية، المشكلة إن برازيليا نفسها ما عندهاش نادي كرة قدم كبير يقدر يملى ملعب بالحجم ده بشكل منتظم بعد كأس العالم. فالنتيجة إن الملعب معظم الوقت كان فاضي. وفي سنة 2017 تكلفة صيانة الملعب كانت بين 120 ألف و 160 ألف دولار في الشهر، وفي نفس السنة الإيرادات اللي دخلها الملعب على مدار السنة كلها كانت حوالي 130 ألف دولار بس. يعني الملعب كان بياكل فلوس أكتر بكتير ما بيجيب. انت بنيت حاجة ضخمة جميلة شكلها مميز واتعملت عشان تبهر الناس، بس بعد ما كل الأنوار الموجهة عليها وكل الإضاءات دي اتطفت هتفضل واقفة مكانها، مكلفة عليك أكتر وصعب تلاقي لها استخدام حقيقي. والاستاد ده مش الحالة الوحيدة. لما جنوب أفريقيا استضافت كأس العالم سنة 2010 بنت أو أعادت بناء 5 ملاعب جديدة بالكامل. وبعد انتهاء البطولة ورغم إن الملاعب دي لسه بتستخدم، كل واحد فيهم يعتبر شغال بخسارة. وهنا ممكن تقول خلاص عرفنا السبب، الدول ما بقتش عايزة تنظم كأس العالم عشان الملاعب، بتصرف مليارات وبعد شهر تفضل الملاعب فاضية. بس الحقيقة إن الموضوع مش بالبساطة دي. الملاعب مشكلة حقيقية بكل تأكيد، بس هي مش بالضرورة مشكلة كأس العالم نفسه قد ما هي مشكلة سوء تخطيط وإدارة. يعني عندك قطر مثلا، قطر حاولت تتجنب المشكلة دي وصممت عدد من الملاعب بحيث انه يتفك ويتعاد استخدامه بعد البطولة. وبص على كأس العالم 2026 اللي هيتلعب دلوقتي، اللي متنظم في الولايات المتحدة وكندا والمكسيك، استخدموا الملاعب الموجودة بالفعل حتى لو بعضها أصلا معمول لرياضات تانية غير كرة القدم. فالمشكلة مش في إن أي دولة تستضيف لازم تتحول لبلد مليانة ملاعب مهجورة. المشكلة إنك لو خططت غلط كأس العالم ممكن يسيب وراه مباني ضخمة بتفضل تشفط فلوس من الدولة. لكن حتى لو حلينا مشكلة الملاعب، في حقيقة تانية أصعب، وأعتقد دي اللي بتخلي بعض الدول تتردد إنها تستضيف كأس العالم أو لأ. استضافة كأس العالم تكلفتها بقت أغلى من الأول بكتير. في 1994 لما الولايات المتحدة استضافت البطولة، التكلفة الإجمالية كانت حوالي 500 مليون دولار، رقم النهاردة يبدو صغير جدا جنب اللي حصل بعد كده. البرازيل صرفت لحد حوالي 15 مليار دولار في كأس العالم 2014، وروسيا صرفت أكتر من 11 مليار دولار في 2018. وبعدين جت قطر في 2022 برقم ضخم جدا، أكتر من 220 مليار دولار. بس الرقم ده محتاج تفسير، لأن على الرغم من أنه الرقم الأكبر، لكن قطر كانت أذكى دولة فيهم كلهم، لأن تكلفة الملاعب نفسها في قطر كانت حوالي 6.5 مليار دولار بس. يعني كده باقي عندك أكتر من 200 مليار. الباقي ده بقى راح على طرق وسكك حديد ومترو جديد ومدينة جديدة كاملة تستوعب حوالي 200 ألف شخص، وده كله كان جزء من رؤية قطر الوطنية 2030. يعني مشروعات تحديث واسعة للدولة، مش مجرد تجهيز بطولة كورة. بمعنى تاني، قطر ما صرفتش كل ده عشان كأس العالم فقط، هي استخدمت كأس العالم كفرصة وكموعد نهائي يسرع خطط تانية كانت عايزة تعملها أصلا. وهنا تظهر نقطة مهمة جدا. في دول بتبص لكأس العالم على إنه استثمار سياحي ورياضي، وفي دول تانية بتبص له على إنه أداة سياسية واقتصادية لتسريع مشروع قومي كبير. وبرضه الفكرة مش بطولة كرة وبس، الفكرة إن البطولة تبقى جزء من خطة أكبر لتغيير صورة البلد وتسريع مشروعات بنية تحتية وسياحة وترفيه ضمن رؤية طويلة المدى. بس هنا المشكلة، كم دولة في العالم تقدر تعمل كده؟ كم دولة تقدر تقول عادي نصرف 100 أو 150 أو 200 مليار دولار ونعتبر ده جزء من خطة أكبر؟ بكل تأكيد عدد قليل جدا، وده ينقلنا للسبب الأهم في انهيار التنافس على تنظيم كأس العالم. المشكلة مش إن الدول كلها كرهت البطولة، المشكلة إن فيفا كبرت البطولة لدرجة إن الموضوع فعلا بقى أصعب دلوقتي عن زمان. ابتداء من كأس العالم 2026 اللي جاي ده، كأس العالم هيزيد من 32 منتخب ل 48 منتخب، وعدد المباريات هيقفز من 64 مباراة ل 104. كمشجع كورة طبعا ده خبر حلو، ماتشات أكتر، منتخبات أكتر، قصص أكتر، فرص أكتر لدول ما كانتش بتوصل قبل كده. بس بالنسبة للدولة المضيفة ده معناه حاجة تانية تماما، معناه فنادق أكتر، ملاعب تدريب أكتر، أمن، طيارات، أطباء، شرطة، اتصالات وبث وتكنولوجيا، ومدن أكتر تحت الضغط. ومع الشكل الجديد ده متطلبات الملاعب كمان زادت. فيفا كانت طالبة من المتقدمين إنهم يقترحوا على الأقل 14 ملعب، ومنهم على الأقل 7 ملاعب مبنية بالفعل. كل ملعب لازم يسع 40 ألف متفرج على الأقل للمباريات العادية، والرقم يطلع ل 60 ألف في نص النهائي و80 ألف في الافتتاح والنهائي. وطبعا دي مش شروط بسيطة، دي شروط أصلا بتستبعد دول كتير قبل ما حتى تفكر تقدم.
وعشان تعرف بالفعل إن الشروط دي مش سهلة، في 2022 اتحادات إنجلترا واسكتلندا وويلز وأيرلندا الشمالية بدأوا يدرسوا إمكانية تقديم ملف مشترك بينهم لكأس العالم 2030، ومنطقيا كان عندهم فرصة قوية. إنجلترا هي مهد كرة القدم، عندها أقوى دوري تجاريا في العالم، وعندها 11 ملعب من أصل 20 في الدوري الإنجليزي الممتاز، ساعتهم فوق 40 ألف متفرج، وعندها بنية تحتية قوية ومواصلات وفنادق وخبرة تنظيم. يعني لو في مكان جاهز ومرسوم لاستقبال كأس العالم فهو ده. ومع ذلك لما عملوا دراسة جدوى وشافوا التأثير الاقتصادي والمشهد السياسي والتكاليف المتوقعة، النتيجة بالنسبة لهم كانت واضحة: كل ده مش مستاهل. بالنسبة لهم تنظيم بطولة أوروبا كان هيحقق عائد قريب من حيث الصورة والفوائد، لكن بتكلفة أقل بكتير. وده مش مجرد قرار دولة أو مجموعة دول، ده بيعكس تغيير أكبر في فيفا نفسها. فيفا ما بقتش مجرد جهة بتنظم ماتشات كرة قدم، بقت أقرب لعلامة ترفيه عالمية. في وثائقها وتصريحاتها هتلاقي كلام أكتر عن الاستراتيجية التجارية وحماية العلامة وتعظيم قيمة المنتج. وما بين 2019 و 2022 حوالي 83% من إجمالي إيرادات فيفا جت من كأس العالم. فطبيعي إن فيفا تحاول تكبر البطولة وتزود عدد المباريات وتبيع حقوق بس وتسويق أكتر. بس المشكلة إن اللي بيزود أرباح فيفا ومتعة الجمهور بيزود الحمل على الدولة المضيفة، وده واضح حتى في كأس العالم 2026. بس خلينا نقف هنا لحظة، احنا بنتكلم عن أغنى دولة في العالم، وعن ملاعب موجودة بالفعل، وعن بنية تحتية موجودة، ومع ذلك لسه في مشاكل وتكاليف وخلافات. طب لو دولة متوسطة الحجم لوحدها بقى تعمل ايه؟ هنا نقدر نفهم ليه كأس العالم بقى واقعيا محتاج نوعين من الدول بس. النوع الأول هو تحالف أكتر من دولة مع بعض، دول تتقاسم الحمل مع بعض، كل دولة تقدم شوية ملاعب، شوية مدن، شوية بنية تحتية، والتكلفة تتوزع. وده اللي حصل مع الولايات المتحدة وكندا والمكسيك في 2026، وده اللي هيحصل مع اسبانيا والبرتغال والمغرب في 2030. المغرب مثلا لما قدم ملف منفرد لتنظيم 2026 كان مستوفي شروط فيفا بشكل عام، لكنه كان هيحتاج يبني ملاعب كتير من الصفر، وده خلى الملف اكتر مخاطرة ماليا مقارنة بملف امريكا وكندا والمكسيك اللي عندهم قارة كاملة تقريبا من الملاعب العملاقة الجاهزة. عشان كده حتى المغرب نفسها رجعت في 2030 واستعملت نفس الاستراتيجية، وهي الملف المشترك. أما النوع التاني من الدول اللي تقدر تستضيف لوحدها فهي الدول المستعدة إنها تصرف مبالغ ضخمة جدا، دول عندها القدرة إنها تستخدم كأس العالم مش بس كحدث رياضي، لكن كأداة لتسريع مشاريع أكبر من الرياضة نفسها. عشان كده فكرة إن حد يقول إن الدول مش عايزة تستضيف كأس العالم مش بالمعنى الحرفي، الدول لسه عايزة. الفكرة ان عدد الدول القادرة على الاستضافة بالشروط الجديدة قل جدا. فيفا كبرت البطولة عشان تزود قيمتها، زودت المنتخبات، زودت المباريات، زودت حقوق البث، وكل ده طبعا رفع سعر الدخول. بقى كاس العالم اشبه بنادي فاخر جدا، الكل عايز يدخله، بس قليلين بس اللي يقدروا يدفعوا الاشتراك. ومع ذلك الصورة مش كلها سلبية، لأن الملفات المشتركة ممكن تفتح الباب لدول ما كانتش تقدر تستضيف لوحدها. كندا مثلا غالبا ما كانتش هتقدر تنظم كاس العالم بمفردها، هي مش بلد مشهورة بالكرة زي البرازيل أو الأرجنتين أو إنجلترا، لكن لأنها داخلة في ملف مشترك مع أمريكا والمكسيك هتستضيف جزء من البطولة. وده ممكن يعرف ناس أكتر في كندا على كرة القدم ويعرض ثقافتها ومدنها للعالم. يعني من زاوية تانية التوسع والمشاركة بين الدول ممكن يخلي البطولة أكثر انتشارا، بس من زاوية تانية هو اعتراف ضمني إن كأس العالم بقى أكبر من إن دولة لوحدها تقدر تستضيفه. وفي النهاية كأس العالم ما بقاش أقل رغبة ولا حاجة، الناس لسه بتحبه والدول لسه بتحلم بيه والجمهور لسه بيتفرج وهيتفرج على المباريات. لكن اللي اتغير إن حلم الاستضافة نفسه اتضخم، كبر مع فيفا وكبر مع حقوق البث وكبر مع الرعاة وكبر مع الملاعب والمتطلبات والأمن والبنية التحتية، لدرجة إن البطولة اللي كانت في يوم من الأيام رمز للمجد الوطني بقت اختبار قاسي لقدرة الدول على تحمل مشروع عملاق لمدة شهر واحد. وبس كده، أتمنى تكونوا استمتعتوا بالحلقة، وفي النهاية ما تنسوش تدعوا لوالدي بالرحمة. سلام.